السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتحدث اليوم عن التفاح وعن فوائده للطيور وكيفية تقديمه لها. فوائد التفاح للطيور: أولا، يخلص جسم الطائر من السموم، ويعالج حالات الإمساك الشديد، ويعالج أيضا حالات الإسهال الشديد، ومفيد في الأمراض الالتهابية الحادة لدى الطيور في علاجها، وغني بالأحماض المقاومة للأورام السرطانية، ويعد التفاح مضاد لاحتمالات إصابة الطيور بهشاشة العظام. طبعا هناك فوائد كثيرة للتفاح للطيور، لكن ذكرنا أهمها. طبعا أنا بقوم بتقديم التفاح للطيور بهذا الشكل، أقوم بتقطيعها بالسكين ووضعها في إناء، وإن شاء الله الطيور ستتناول التفاح. يعني الطيور بتحب التفاح كثير، شوفوا إقبال عليه. هون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، واترككم مع مشاهدة ممتعة لطيوري. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات وضغط لايك للفيديو. شكرا لكم.